ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صيقا. لما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قالوا يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمرهم وكيف بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سيصرفون آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا آيات لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. ذلك بأنهم وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يهدون إلى ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعد من حليهم إذ جزل له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم إلا سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قال لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلقتم من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح برأسه يجر إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني من القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب ربهم وذلة من الدنيا وكذلك نجزي المفترين. ولئن سيئت ثم بعدي فآمنوا إن ربك من بعدي لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب وأخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قوم 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال لو شئت أهلكت من قبل وإياي وتهلكنا ما قال سوى منا إن هي إلا ابنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي يصيبني من الشر ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إن رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون وبيعدلون. وقطعنا مسندي الشتات بعد الماما وأوحينا إلى موسى إذ استسقى قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا فانبجست منه 12 عينا وذلك كل الناس ما شبه كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعصوا في الأرض مفسدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد علم كل ناس مشربهم كل واشرب من رزق الله ولا تعصوا في الأرض مفسدين
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقى قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله وظللنا عليكم غماما وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية فكلوا من حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين وبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا فأرسلنا عليهم رجزا من السماء ما كانوا يفسقون واسألهم عن القرية التي ما كانوا يظلمون واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يأتون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم ما كانوا يفسقون وإذ قالت منهم أمة يئسون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم لعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس ما كانوا يفسقون فلما أتوا ما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين وإذ أتى ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسوءهم سوء العذاب إن ربك لذو العقاب وإنه لغفور رحيم وقطعناهم الأرض منهم الصالحين ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون فغالبا كانوا خلقهم ورثوا الكتاب يأخذون أرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتيهم أرض مثله يأخذون ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقول الله إلا الحق ويدرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون الذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المحسنين وإن تقنع الجبل فوقهم كان ذلته وظلما وعبد به خذوا ما أتناهم بقوة وأنفقوا ما فيه لعلهم يتقون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.